اليوم جيناكم بقسم المفروشات حتى اراويكم الموديلات الحلوة اللي وصلت لنا من قسم المفروشات. شوفوا جمال هاي الفرشات مالت الميز الطعام اللي تكون بهالشكل كلش حلوة وسعر 5.25 فقط. تخرج بهذا اللون الوردي، وبعدين اكو نقشات ثانية مختلفة بعد جمال مالتهم. شوفوا شلون شغلات حلوة. هذا الموديل بسعر 12,750 بس. هذا موديل ثاني وهوايه موديلات حلوة وصلت لنا. تعالوا مو عبالكم بس ذني موديل، هواية موديلات ثانية. اذا اخذ هاي الغطوات هم اللي تكون بهالشكل بسعر 19.25 فقط. بعد جمال مالتها قد حلوة ولطيفة تجنن، كلش حلوة بنات. ممكن اذا تروحون بطريق بعيد او شيء تتغطون بها تستفادون، تاخذ بهاي النقشات والالوان الحلوة. طبعا هاي الفرشة مالت التلفزيون، اذا تعرفون يعني كنا قبل كنا دائما نغطي التلفزيون، فوفرنا لكم اياها اللي يحبون هيك اشياءات. بعد جمال مالتها حلوة، حبيتها وجهين تقدرون تستخدمونها. طبعا بسعر 5.25 فقط، وفرت بهذا اللون مثل ما تشوفون. شوفوا جمال هذا الصندوق اللي يكون بهالشكل، تقدرون تخلون به هواي احتياجاتكم تلموها بهيج اشياء. يتوفر باللون الوردي والرصاصي وهذا اللون اللي معروف قدامكم. بعد شنو حابين نراويكم؟ تعالوا بعد شوفوا جمال ذني الخطوات الحلوة اللي وصلت لنا، هواي موديلات واحجام مختلفة، موجود النفر وموجود النفرين. بعد جمالهم الملمس مالتهم يجنن. هاي طبعا بطانيه نفرين بسعر 19,750 فقط، كلش حلوة ولطيفة. هاي الغطوات اللي انتم تحبوها ودائما احنا نرجع نكرر لكم اياها، تفرد بعده الوان وتفرد ابو النفر ونفرين. بعد جمال طلع عندكم هذا السعر 17.25 فقط. هاي شنو تكون؟ غطوه نفرين، كلش حلوة، تكون وجهين، كلش حلوة ولطيفة، وتفرد بعده الوان وموديلات كلش حلوة. بنفس الوقت حابة اذكركم هم بالوجوه المخاديد اللي تكون بالشكل ال set اكثر من قطعه، كلش حلوة، تجي موديلات هيك متنوعة بعد جمال مالتهم. وهاي الشراشف اللي تكون نفرين بسعر 9000 فقط، اللي تكون لاستيك، اكيد توفرت بعده نقشات والاسعار كلها مختلفة.